بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان رحم کرنے والا ہے۔ اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی رجوع مشیدا وان تصبهم حسنات یأکلوا هذه من عند اللہ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَأْكُلُوا هَذِهِ مِنْ عِنْدِكَ قُلْ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ فَمَا لِهَؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا مَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَاتٍ فَمِنْ اللَّهِ وَمَا أَصَابَكَ مِنْ سَيِّئَةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ وَأَرْسَلْنَاكَ لِلنَّاسِ رَسُولًا وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا مَنْ يُطِيعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ وَمَنْ تَوَلَّى فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حفيظا يأكلون طاعات فإذا برز من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تأكل الله يكتب ما يحبون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا افلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذ جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوا إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلموا الذين لا يستنبطون منهم ولولا فضل الله عليكم رحمة لا تعبدوا الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرز المؤمنين عسى الله أن يكفوا بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا ما يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفيلا منها وكان الله على كل شيء مقيتا وإذ حسبتم وهي بإحسانا منها أوردها إن الله كان على كل شيء حسيبا لا إله إلا هو لا يجمعنكم إلى اليوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا فما لكم في المنافقين فتنة والله أرسهم بما كسبوا أتردون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجدوا سبيلا